السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. اليوم جبت لكم هذا الموديل الجديد. صراحة هذا الموديل انا درتو ما شفتوش حتى في بلاصة. هذه c'est une création تاعي. انا دخلت un groupe céramique يخدموا juste les mags، يخدموا les porte-clés، يخدموا هذوك les décors تاع فريجيدار اللي يداروا بالمغناطيس او يسمى بحنا نسميوه بذكير. Alors انا قلت pourquoi pas ما نديرش l'idée، ما نجيبش سيراميك، نحطو على un plateau de décor. وصراحة ما كنتش نستنى بلي راح تخرج هذه النتيجة هذه. كانت نتيجة أكثر من رائعة. معليش حوحو يشكر روحو، mais كل واحد تعجبو خدمته، ما علينا. أول حاجة دخلت في الانترنت، خدمت، سييت la pâte céramique. أول مرة نسييها، وصراحة أول مرة سييتها ونجحت لي. خدمت la pâte céramique وجبت هاد les emporte-pièces او القطاعات هذو، وانا كانت عندي l'idée اني ندير ورد. صراحة خرجت نفتش على moule céramique، moule تاع سيليكون يكون spécial، هو spécial pâte à sucre، mais ما لقيتش لا غالب. Alors قلت نخدم بالشي المتوفر عندي. انا هذا le matériel كامل اللي راكم تشوفوا فيه نتاع la pâte à sucre نخدم به ال gâteau. OK، نجيب شوية من la pâte céramique. اول حاجة انك تدهني يدك ب la vaseline وتبداي تخدمي la pâte céramique تاعك او عجينه السيراميك. تبداي تخدميها مليح كيما ندلكو la pâte à sucre، كيف كيف، ما كانش différence. Même la façon اللي تخدمي بيها ولا كيفاش تخدمي les roses ولا تخدمي الورد ولا تقطعي ولا كلش كيما la pâte à sucre. حنا les Algériennes او la femme algérienne مالفه تخدم les gâteaux، سما سهلة عليها هذه الخدمة. OK، اول حاجة بديت نخدم هذه الورده. هذه الورده je crois يسميوها ورده الياسمينه، يديروها بزاف في الكعكات ولا في المخبز ولا comme décor ب la pâte à sucre. انا قلت نديرها ب la pâte céramique. و la pâte céramique يا البنات الحاجة المليحه فيها انها تعطيك الطوع، يعني تقدري تخدميها كيما بغيتي. والحاجة المليحه فيها c'est كي تشكليها تيبس تولي c'est bon، يعني une fois تيبس تولي حاجة هايلة. المهم كيما راكم تشوفوا كيفاش راني نخدم فيه. انا جبت هذا ال moule تاع سيليكون نتاع Pops Cake وحطيت فيه هاد الوريدات هذو. علاش حطيتهم هنايا؟ باش يكونوا يديو la forme نتاع يجيو كيما راكم تشوفوا. Je sais pas كيف يتسمى، c'est un hyperbole ولا ايه، c'est un hyperbole je crois. المهم بعد ما خدمت الوردات تاعي خدمتهم بهذه الطريقة كيما راكم تشوفوا. وشو البنات، ما تلصقيش la pâte، ما تحطيش ورده على forme على forme، تحطيهم هكاك بلا ما ديري la colle. لازم la colle تاع الخشب parce que la base تاع la pâte céramique هي، الناس اللي ما يعرفوش la pâte céramique، هي نشا و la colle تاع الخشب او اللصقه هذيك تاع الخشب البيضاء وخل ومعاهم شوية la vaseline، vaseline او زيت، يعني وانتي والمتوفر عندك، وطيبيها. كاين اللي طيبيها وكاين اللي ما طيبيهاش. انا درت اللي طيب، كاين اللي ما طيبش. انا اول مرة سييت، alors سييت هذه اللي طيب، je sais pas pourquoi، mais هذه جاتني اسهل ولا حبيت ندير حاجة مليحة. كملت الوردات، انا درت ست وردات، ومن بعد جبت هاد l'emporte-pièce ولا هاد القطاعه، بديت ندير la forme تاع الورده صغيرة. وشي وانا نقول لك باللي انتي ما كيش مقيده انك ديري هذو بالذات، ديري اي forme عندك. ما كانش دار في الجزائر او ما كانش مرأة جزائرية ما عندهاش هذه القطاعات ولو حتى موديل واحد. يعني احنا صراحة احنا كل هذه معروفين في العالم الكل باللي الجزائريات يخدموا الجاتو بزاف ومشهورين في les gâteaux، فاكيد راح يكونوا عندك هذه الحوايج. ما لقيتيش هذه الحاجة تقدري تحكمي ورقة ترسميها وديريها كشكل تقطعي عليه، يعني gabarit تخدمي عليه. OK، ومن بعد رحت درت الورقة. شو الورقة البنات؟ انا جبت هذا le papier cuisson parce que انا اول مرة نخدمها كيما قلت لكم. ساعدني ال papier cuisson خير من المراية parce que هذيك الزرقاء راهي مراية مقلبه. ساعدني le papier cuisson خير. Alors كي تبغي تخدمي la pâte céramique خدميها فوق le papier cuisson، نصيحة من عندي. OK، parce que انا جربتها لقيت الاخرى تساعد خير من اسمها papier cuisson، يساعد خير. كاينه حاجة البنات، الوردات هذو كي يبداو يشيحوا، une fois تبدا تشيح هي تحت تولي شغل تلصق على بعضها. حاولي مرة على مرة تحاولي انك تطلعي وتنحيهم من بعضهم. وهذا ما كان. une fois يبداو يشدوا روحهم مليح، نحيهم من هذا ال moule تاع سيليكون. علاش؟ parce que le moule تاع سيليكون راح يطول لك في مده انهم ينشفوا. mais l'éponge او الاسفنج، l'éponge تكون حاجة aérée، حاجة تتنفس، يعني الهواء يدخلها من كل جهه. هي en général تحتاج 24 ساعة باش تجمد او باش تيبس complètement، وكاين ça dépend على الجو تاعك تاع الدار. OK، بعد ما كملت انا الغدوه جيت لقيت الورده تاعي c'est bon، الاشكال اللي خدمتهم كامل نشفوا كيما راكم تشوفوا. كاينه حاجه، راهي la pâte céramique كي تنشف راهي تتقلص شويه، تنقص شويه، mais ماشي حاجة كبيره. نحتاج هذيك ال vapodoré ال 40 39، هذه ديما نخدم بها. نرشهم هما الاولين ومن بعد نعاود لهم بهذا le vernis. علاه نعاود بال vernis؟ باش même كون يقيسهم الماء ما يصرى بهم والو. OK، هذاك ال vernis يعتبر حماية la couleur. وهذه هي النتيجة بعد ما كملوا. نحطهم نخليهم هما يشيحوا ونخدموا الزجاج تاعنا. جبت الزجاج، صراحة أنا رحت جبت القياسات على حسب وش جاني في بالي. دوك نكتب لهم في صندوق الوصف القياسات كامل. وجبت شوية alcool، جيبي alcool ولا خل ولا، وامسحي ال carreau تاعك مليح، وجيبي هذا الفابو اللي خدمتي بها les motifs تاعك تاع la pâte céramique. بنتري deux fois، انا درت له deux couches ومن بعد زدت له une couche تاع ال vernis، خليته نشف مليح. ومن بعد هنا بديت نخدم، بديت نديكوري l'assiette او le plateau تاعي. جبت شوية تاع la pâte céramique. La pâte céramique لازم تكون ملفوفه مليح في le papier film وتكون محطوطة في فريجيدار. راهي la pâte هذه تقعد لك واحد 6 mois، يعني 6 شهور وانت تخدمي بها. جبت شوية تاع la vaseline وبديت ندلك في هذا le petit morceau اللي نحيتو. هذا هو اللي راح يكون la colle تاعي نتاع les motifs تاعي في الزجاج. La façon اللي نلصق بيها اني ندير طرف، لازم ديري حاجة صغيرة لصقيه في ال motif تاعك، ومن بعد زيدي له la colle ولصقيه على المراية تاعك ولا على الزجاج تاعك. وشي هو البنات، راهي تحتاج مده باش تشيح، يعني ماشي تلصقيه ومن بعد تروحي تحطي فيه ولا تيوتيليزيه. اعطيها وقتها، يعني خليها في غرضها تنشف مليح. une fois تنشف كوني متهنيه، ماهيش راح تطير لك. OK، بصح لازم تلصقيها مليح. بغيتي تلصقيها بال silicone، ال tube الكبير transparent، لصقيها، mais انا ما على باليش est-ce que تلصق ولا ما تلصقش. mais في le groupe اللي كنت فيه الناس يلصقوها، بصح يقول لك احسن طريقه تلصقي بها هي انك تلصقيها ب la résine، mais je sais pas، انا ما جربتش هذه. يعني كيما قلت لكم هذه هي التجربة تاعي الاولى، يعني حبيت نشاركها معكم. لصقي الورد ب la façon اللي بغيتي، يعني بالطريقة اللي بغيتي، soit ديري ثلاث وردات، soit ديري ربعة، soit يعني انتي واش بغيتي، soit ديري في coin واحد وديري ما ديريش في ال coin الثاني، ولا ديري ساير داير، يعني انتي واختيارك. صراحة انا بالنسبة ليا ديما نقولها لكم، انا نعطيك فكره، ما شرط تطبقيها كيما راهي من ال A à Z، وما شرط تكون كيما تاعي. لا عندك moule تاع سيليكون يخدم les fleurs ولا les roses 3D، اخدمي به. ما عندكش، اخدمي باي حاجه، يعني اخدمي بالمتوفر. وهذا تقدري ديريه كمشروع، يعني مشروع راح يكون فكرة جديدة وناجح وما يسقملكش. صح هو فيه شوية تعب، لكن من ناحية التكلفة راهو ما يسقملكش خلاص. انا الكاروات في زوج او الزجاج في زوج، صراحة انا واحدة وكان كبير، هذا normalement كان هو الصغير، mais وانا نخدم فيه طاح تكسر لي، وليت كنت محتمه اني نقص فيه ولا هو الصغير وهذا هو الكبير. انا l'idée كانت عندي ندير واحد طويل. طويل بزاف وواحد شوية، ولكن ما صلحتليش. ما علينا، لازم نوليو le prix. الزجاج هذا انا في زوج سقامولي 20 mille، 15 mille، حسبهم لي ب15,000. وال pâte céramique راهي ما سقامتليش parce que حوايج كاين عندي في الدار. le vapo عندي في الدار parce que نخدم به ديما. هاد ستراس كان عندي قديم اللي راني نقص فيه دركا، عندي زوج احجام، واحد صغير وواحد كبير. l'UHU هذه راني شريتها ça fait longtemps ب35,000، 36,000 شريتها، راهي تقريبا في شهر يعني نخدم بها. يعني même كنت ديريه مشروع راح يكون مشروع من والو وتخرجي حاجة تحفة، وقادرة تبيعي الواحد ب70 80,000، قادرة الصغير تبيعي ب70,000 والكبير ديري له 90,000. يعني من حاجة de rien du tout تقدري تربحي، تكسبي مصروفك ولا تعاوني به روحك. بغيتي تخلي المراية تاع هذا le plateau تاعك كيما هكا، ما بغيتي لا لقيتي هاد الحديدة هذه ولا هاد السيلان ولا je sais pas هاد la baguette هذه راني لقيتها عند ال quincaillerie par accident، دير 12 mille، ما على باليش واش يخدموا بها. فيها مترا وفيها واحد 2000، واحد 1 millimètre، même pas واحد 1 millimètre تاع diamètre تاع العرض تاعها. راهي دائريه، باكيت دائريه، راهي ما تتقصش facilement. انا كي جبتها كنت نحس فيها تتقص بالكلاب ولا ب la pince coupante، mais لقيتها non، لازم لها منشار. قصيتها ب scie à métaux وجبت la colle forte هذيك اللي فيها ال fixateur ولصقتها على جوانب. هذه هي l'idée اللي كانت عندي وطبقتها. ان شاء الله تكون عجبتكم وراهي سهلة يا البنات.